9 سنين حساسية في الجيوب الأنفية، تطرقت بعد ذلك لحساسية صدر. الحمد لله رب العالمين استشفيت بإذن من الله، مش شطارة مني وقت ما ربنا ما قال، ولكن وكله مقدر ومكتوب. يعني السبب إن كنت بطلع دايما أودي أولادي المدرسة الساعة 6 الصبح. طبيعة الحال إهمال الصحة وحش. يعني أنا من النوع اللي بغامر، معرفش حاجة اسمها مستحيل حتى لو مفيش. معرفش حاجة اسمها إن أنا هقعد مكاني ما بتحركش. معرفش حاجة اسمها أخد هدنة واستريح شوية. هو كل ده عند الله ما راحش ومش هيروح، بس القلة القليلة هتتعدى على الصوابع، واحد في كام ألف في اللي أنا بتكلم فيه ده. مش كل الناس بتعمل كده، بس لازم الاهتمام بالصحة، لأن الصحة نعمة من رب العالمين. هل وأنا في الوقت ده كنت أنا قصدي إن أنا أهمل صحتي، أو إن أنا أغضب ربنا في شيء؟ إن ربنا قال اهتموا بنفسكم بس أنا ما اهتمتش. أنا ما كنتش واعية أصلا ولا مستوعبة يعني إيه صحة. يعني أنا طول ما أنا قادرة وطول ما أنا واقفة وطول ما أنا شايفة وطول ما أنا في حيل أنا هشتغل. لو بموت، لو آخر نفس في عمري، يعني كل يوم وأنا طالعة المفترض أنا لا أطلع في الفجر ولا أشم روايح ولا أتعرض للتراب ولا أقف على بوتاجاز. فكان بالنسبة لي ده حالة ذهول. يعني إيه البيت هيقع؟ هي أولا ما فيش حاجة بتقع، بس كل حاجة بتاخد وقتها بحكمة وبعدل. كان خلاص، فما كانش ينفع في الوقت ده إن أنا برضو أشيل حاجة واتحملها لوحدي من غير ما حد ما يشيل معايا. لازم ان في تأثيرات بتبقى مش سليمة، بس لازم الطرف التاني كمان حتى لو ما عندوش استيعاب يشيل. فطبيعة الحال كله عند رب العالمين، وربنا بيجزي الصابرين والمحسنين بغير حساب. فالدرس المستفاد هنا ان الصحة مهمة جدا جدا، عشان نقدر او انا اقدر اخدم فيما بعد. حتة زي دي ما كنتش واخدة بالي منها طول ما انا بروح وطول ما انا باجي، بس اتأذيت. ال9 سنين كانوا صعبين جدا. انا مناخيري كانت زي المطر، بتنزل مية رهيبة ما بتقفش. دي حقيقة 9 سنوات متواصلين الى ان اذن رب العالمين بالشفاء. واول ما رحت للدكتور نهاها في شهر بعد اذن ربنا. فدمتم بخير وعافاكم الله وشفاكم من كل اذى. لازم الانسان يهتم بنفسه شوية، ولازم يكون في وقت ولازم يقف فيه مع نفسه عشان يظبط أموره. دمتم بخير.